9، أهم شي يكون في 9. Wow، point your toes، march لورا، راس لقدام. Yes، good job. Hi everyone، كيفكن؟ أنا مايا نعمة وهيدي تلميذتي الحلوة تاليا. And welcome to my YouTube channel. اليوم بهذا الفيديو رح أعلمكم فتح الحوض إلى الأمام وعلى النص، front split and middle split. حضرت لكم روتين كتير حلو وسريع فيكم تعملوه كل يوم لتوصلوا للفتح الحوض 180 درجة. So بلا ما نكتر حكي، let's go، يلا نبلش. بس قبل ما تنسوا تعملوا subscribe على my YouTube channel, like and share the video and follow me on Instagram, TikTok, Snapchat, Facebook and Twitter. Let's go! البسوا عليكم شي مريح ويلا نبلش. نفتح الركبة من جوا لبرا نحن وتاليا ورح نشتغل على ال timer. Are you ready تاليا؟ Yes. Let's go and start. ركبة من جوا لبرا. Good job. Keep going. كبروا ال circle قد ما فيكن. Let's go. 4 5 6 7. عم نحس ال hip flexor هي المنطقة اللي من جوا عم يفتحوا. Good job. حط ايديك على ال hip flexors، فرجيهم وين. Yes. 20 more seconds. Keep going. من جوا لبرا. بعد شوي. أكيد هلأ عم يولعوا. And stop. Relax. ننتقل هلأ لتاني حركة اللي هي front kicks. Let's go تاليا، فرجونا كيف رح تعمليها. Yes. Let's go على ال timer and 1. رح نشتغل هلأ اجر اليمين. 2 بدنا نشوط اجرنا قد ما فينا. Yes and up. علوا لفوق. أول شوطتين ما تعلوا كتير كرمال hamstring، وشوي شوي بلشوا علوا أكتر. Keep going. لقدام لقدام. 3 more. Yes. And stop. وهلا رح ننتقل لتاني اجر، اجر الشمال. Let's go. 1 and 2 and 3. يمكن تكون كتير صعبة إذا أول مرة عم تعملوا front kicks، بس شوي شوي اجركم رح تبلش تفتح أكتر وأكتر. Let's go. 15 more seconds. Good job, good job, good job. Yes. And 2 more. 1 and 2. Good. تنفسوا، انتوا عم تتنفسوا 10 ثواني. رح خبركم بأول حركة اشتغلنا على ال hip flexor، بثاني حركة اشتغلنا على ال hamstring. هول العضلتين نحن بحاجة لهم لل middle split وال front split. رح ننتقل هلا لل lunge into half split ورح نفرجيكم على ال lunge. So lunge ببرم وجهي لهونيك، اجري قدام 90 درجة واجري اللي ورا جالسة. So خليكم بهيدي ال pose. 1 2 3 4 and 5. هلا رح نعمل half split. شو يعني half split؟ Okay، ظهري جالس قد ما في، بحط ايدي على الارض، عم بحس بال hamstring. 1 2 3 4 5. Switch تاني اجر. Good job. صح، اجرة قدام 90 degrees، جلسوا اجر اللي ورا، حطي ايديكي على خصرك تاليا وشدوا خصركم لتحت ما توقعوا. 1 2 balance 3 4 5. Half split and go. راسي على اجري. 1 2 3 4 5. نتنفس شوي وبنرجع بنعيد. Let's go تاليا. يلا lunge، ايديك على خصرك، اجريك كرة جالسة. Yes، شدوا ال hips لتحت. 1 2 3 4 and 5. Good job. Half split. 1 2 3 4 and 5. Other side. Switch. And down. ايديها على خصرك. 1 2. جلسوا اجركم ورا. جلسي اجرك تاني ورا. Yes. 4 and 5. راسي على اجري. 1 جلسي اجرك قدام. 2 3 4 and 5. Good job. Relax. وهلا يا صبايا رح ننتقل ل sumo plié، split، straddle، pancake. 4 حركات مع بعض. تاليا فينا نفرجيهم على ال combination. So sumo plié بتحط ايديكم هون صح، وبتنزل لتحت، الركب لبرا، عم تدفش بكواعها، ركبها لبرا. من بعدها رح تجلس اجريها، تجلس اجريكي، بتحط ايديكي على الارض، تنزلي middle split قد ما فيكم، ما تنزلي كثير بس يمكن تكون هون. بتنفس شوي، برجع بحط ايدي لورا وبقعد على ال glutes، هيدي اسمها straddle. بشد بشط اجري لنعمل full stretch، وبرجع بعمل بانكيك، طب لقدام. 1 point point point، هيدي شو؟ 3 4 5. Let's go. رح نستعمل ال timer، رح نعمل دقيقة من هيدي الحركة. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Let's go. So تاليا sumo plié، بنفس and relax. فكروا بشي حلو ليفتحوا العضلات. 1 2 3 4. بجلس اجري، بحط ايدي على الارض and down. 1 2، قد ما فيكم، ما ضروري تنزلوا كثير قد تاليا. 4 and 5. بحط ايدي لورا، بقعد على ال glutes، بشد مشط اجري، هيدي straddle، جلسة ظهرك. 3 4 5، وبمد ايدي لقدام بانكيك. شد الاصابع point، شدوا اصابعكم شايفتكم. 2 3 4 5، ومنعيدها. Let's go. نوقف، خدوا نفس and sumo plié, go down. 1 2 3 4 5. جلس اجري، ايدي على الارض. Go down. 1 2 3 4 and 5. بقعد لورا straddle، جلس ظهري، point your toes. 3 4 5 and طب لقدام. 1 2 3 4 5. فينا نعمل بعد وحدة تالية؟ Let's go. Okay يلا، هيدي اخر وحدة. Let's go and sumo plié. هلا شدوا كتير، افتحوا الركب، انزلوا بال hips لتحت اكتر. شوفوا ال angle شو حلوة. 3 4 and 5. حط ايدي على الارض and split. Good line. اهم شيء يكون في line بين الاجرين، الركب، ال hips. Stay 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 stay. 2 3 4 5. اقعد لورا، جلس ظهرك دغري، point your toes. 1، فيك تشدي بعد. 2 3 4 5 and لتحت بانكيك. 1 2 3 4 and 5. Good job. Breathe، تنفسوا. وهلا رح ننتقل لل front split. Front split هي فتح الحوض إلى الأمام. So تالي رح تفرجينا على steps، مش دغري بتنزلوا بتفتحوا اجريكم، لازم تعملوا step 1 2 3 4. فينا نشوفهم تاليا؟ Let's go. So رح تبلش اجر اليمين وجهها لهونيك. 1 2 بتجلسوا الاجر، 3 بتعلوا ايديكم، 4 بتحطون على الارض، وهلا بتجلسوا اجر اللي ورا، جلسوا جلسة وبلشوا تنزلوا بالخصر. Wow، point your toes، point، arch لورا، راسي لقدام. Yes, good job. Okay so رح نعملهم هلا انا وياكم وتاليا. نوقف، خدوا نفس. برجع بقلكم وبكل فيديو بقلكم اذا ما نكون قادرين توصلوا لهيدا ال level اللي تلاميذي عم يعملوه، it's okay. كلنا بلشنا ب level عالي، حتى انا كنت انجا ادقر الارض، بس مع التمرين وحتى لو عم تكبروا بالعمر بدكم تضلكم تعملوا stretching لتوصلوا لل perfect split و over split. يلا 3 2 1 جو. بقعد على ركبتي، بجلس اجري لقدام، hands up، 2 down، بجلس اجري اللي ورا وبنزل، بس اجري اللي ورا اللي تكون جالسه، وشدوا المشط. رح عد بس للخمسه. 1 2 3 4 and 5. Good job. خلينا نعمل هلا اجر الشمال. So بنقعد، جلس اجري لقدام، hands up، 2 down and split. 1 2 3 4 and 5. ويلا نعيد اجر اليمين واجر الشمال. Let's go. ورح نخلص. Are you ready تاليا؟ Yes. Let's go. 1 2 3 4 and split. 1, put your toes. 2 3 4 5. واجر الشمال. 1 2 3 4 and split. ظهري جالس. 1 2 3 4 5. برافو everyone, you did it. صفروا حالكم. بتمنى تكونوا حبيتوا هذا الفيديو، تمرنوا كل يوم وما تستسلموا. And let's get flexi. Bye everyone.